فداء لمثواك من مضجعي، تنور بالأبلج الأروع، بأعبق من نفحات الجنان، روحا ومن مسكها أضوعي، ورعيا ليومك يوم الطفوف، وسقيا لأرضك من مصرعي، وحزنا عليك بحبس النفوس على نهجك النير المهيع، وصونا لمجدك من أن يذال بما أنت تأباه من مبدع. فيا أيها الوتر في الخالدين فذا إلى الآن لم يشفع، ويا عظة الطامحين العظام للاهين عن غدهم قنع، تعاليت من مفزع للعطوف، وبورك قبرك من مفزع، تلوذ الدهور فمن سجد على جانبيه ومن ركع، شممت ثراك فهب النسيم، نسيم الكرامة من بلقع.